prix du 50e anniversaire est remis à Youssef Chahine pour l'ensemble de son œuvre. Son humanité, sa tolérance et son courage en des temps difficiles et troublés. كتبوا كتاب كتاب ونفيل آخر الدنيا نبقى قضينا على حضارة الموحدين قضينا على الأندلس كلها أنا الأندلس مش هو أنا بكتب ليه ولمين بدأ بني بكتبه وما بسألش الحال علي صوتك علي صوتك بالغنى لسه الأغاني ممكنة ممكنة